الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
الله أكبر. سمع الله لمن حمده. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، ولا يعز من عاديت، ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. نستغفرك اللهم ربنا ونتوب إليك. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك. اللهم إنا نعوذ بك من جميع سخطك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لنا وأنت خير الغافرين. اللهم اغفر لنا وأنت خير الغافرين. اللهم ارحمنا وأنت خير الراحمين. اللهم ارحمنا وأنت خير الراحمين. اللهم اشف سقيمنا. اللهم اشفنا واشف سقيمنا، أنت خير الشافين. اللهم ارزقنا وأنت خير الرازقين، يا رازق كل شيء، يا رازق كل شيء، يا رازق كل شيء، أنت خير الرازقين. ارزقنا وأنت خير الرازقين. اللهم احفظنا وأنت خير الحافظين، فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. اللهم إنا نعوذ بك من شماتة الأعداء. اللهم إنا نعوذ بك من شماتة الأعداء. اللهم إنا نعوذ بك من المتكبرين. اللهم إنا نعوذ بك من المتكبرين. اللهم إنا نعوذ بك من المتكبرين الساحرين الساحرين الساحرين. اللهم إنا نعوذ بك من الشياطين الإنس والجن. اللهم إنا نعوذ بك من شياطين الإنس والجن، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا قاضي الحاجات اقض حاجاتنا وحاجات المسلمين والمسلمات. اللهم اغفر لجميع المسلمين والمسلمات
الأحياء منهم والأموات. يا حي يا قيوم أنت الله، أنت الصمد، أنت الباسط، أنت المعز، أنت المذل، أنت السميع، أنت العليم، أنت القابض، أنت الرافع، أنت المجيد، أنت الحميد، أنت الله، أنت ذو الجلال والإكرام، أنت الحنان، أنت المنان، أنت المنان، أنت الديان. اللهم اقض حاجاتنا بالقرآن، اللهم اقض حاجاتنا بتلاوة القرآن، اللهم اقض حاجاتنا بتلاوة القرآن. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء، اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم اكفناهم بما شئت، اللهم اكفناهم بما شئت. يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الجلال والإكرام. اللهم عليك باليهود، اللهم عليك بالصليبيين، اللهم عليك بالكفار أجمعين. اللهم لا تسلط علينا من لا يرحمنا، اللهم لا تسلط علينا من لا يرحمنا، اللهم لا تسلط علينا من لا يرحمنا. حسبنا الله، حسبنا الله، حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير، ونعم النصير. حسبنا الله ونعم الوكيل. فيا رب أنت الله، حسبي وعدتي، عليك اعتمادي، ضارعا متوكلا. لعل إله العرش يا إخوتي يقي جماعتنا كل المكاره هولا. نستغفرك اللهم يا ربنا ونتوب إليك. وصلى الله على النبي